السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا رب. اختي اللي سولتيني باش رفعت المناعة، انا غنوريك اختي على بركة الله. انا معايا هنايا الباربه او الشمندر او لا كل واش تيقول لي، ولكن المهم حنا المغاربة راه معروفين بالباربه. هذه اختي القرعة الحمراء، هذه القرعة الحمراء غسلتها وانا قطعتها طروفه. هذا اختي الكرافس، الكرافس البلدي كيكونوا الجذور ديالو هكا حمرين. ها هما اختي نقيتها. ونزيدكم عندي كندير حتى الزريعه ديال القرعة، ها هي شوفوها معايا، ها هي غسلتها وها هي هنايا. هاد المكونات هادو زائد الليمون، اللي بغى يدير ليمون يديرو، اللي بغى يطحنها بالماء يطحنها، اللي متوفر عنده الليمون على بركة الله. ما كانش متوفر غنديرو معاه غير الماء ونطحنوه ونشربوه. والله القسم انا راه كنت حبست الدواء والمناعة عندي هبطات، ولكن انا رجعت كنديرو كل عشية كناخذ كاس. ها هما خوتي، ها هو قدامكم الكرافس غزال فنن، والله يجيب الشفاء للجميع يا رب. ها انا غنطحنوه الكاس حاطاه حدايا، ها انا خويتو في الكاس. انا غندير هاد الكاس تاع الليمون غنديرو، انا غنطحن. هانتوما الطحن ما بقاش كيبان، شفتو؟ ها هو طحنتو، هو باقي شوية في الكاس. شوفوا، المهم اللي تيتوفر عنده العسل الحر يديرو، اللي ما كيتوفرش عنده هكاك انا كناخذو هكاك بلا عسل بلا والو. بالصحة والراحة للجميع. وردوا عليا وكتبوا في ال commentaire، جربوه وردوا عليا في ال commentaire.